الله تعالى أن يوفق جميعا لنضحي على سنة النبوية. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهد أئمة المسلمين إلى سنة الرسول والخلفاء الراشدين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وانصرهم على أعدائهم. اللهم شتت شمل الكافرين ومزق جمع المنافقين ودمر ديار المفسدين وخرب بنيان الملحدين وزلزل أقدام الظالمين من النصارى واليهود والهنود والمشركين وخالف بين كلمة الذين يصدون عن سبيلك وأنزل بهم بأسك الذي لا ترد عن قوم المجرمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا من